وتقدي هجوس الشاعر وترضي شفوفه. بعد اذنك يا ابو خالد وباسمك حسب الاصول، هلا مرحبا وترحيبة العز مهتوفه ومتعب، وهل وادي الدواسر هل المصقول، هلا مرحبا ترحيب الاعمى بعد شوفه، من شرف الوادي وهاليه والمسؤول تفدى له اسهاب التراحيب وتحوفه. تراحيبنا من كثر ما نعيدها ونقول تصير الضلوع اوتار والحان معزوفه. النايب الامارة شامخ الطول عرض وطول، سمو الامير محمد ومجده ونوفه، وهو الدار داره لو نرحب ونمسك دول، هذا ضيفنا ومعزب الدار وضيوفه، حفيد المؤسس والملك سلمان، حفيد المؤسس والملك سيفنا المسلول، إيه محمد اللي ما نسى الوقت معروفة، حفيد اللي مناصر لدينه بفعل وقول، ومشى بحكم ربي ورجع الحق لضعوفه. تعلوى بكور مصيحه والنصر مدبول، وخلى القلوب اللي بها شر مالوفة، وعاشوا بنعمه قبل لا يكشف البترول، وساد العدل الين كل برد جوفه، وحنا بخير ونعمه جعلها مجزول، بقيادة ملكنا يشهر النصر وسيوفه. ونصبك يا سمو الامير وانت الطول، قيادة تعدى كل مسؤول والطوفه. يا كم واحد يدعي لك الله وهو مذلول، تحت رحمه اللي نرجي العفو من خوفه، يدعي لك ابن فلته على اخر توالى اليول، بعد ما قضيت بحاجته وانت ما تشوفه، وإلى جاك مضهود من الوقت يا لحول، مع زانة ظروفه قبل يشرح ظروفه، لقى سيدي يعطيه من وقتها المشغول، ويشل الحمول اللي تراكت على كتوفه، يدك من حديد وضربها ينصر المخذول، على من يحاول ينشر الشر وصفوفه، وعلى الظالم اللي باب شره ما هم مقفول، قبل لا يقابل ربه يقابل الطوفه. وانا يا الامير رقبتي اليوم فيك الطول، بعد ما وقف قدامكم كلنا يشوفه، من تعطيه من وقتك وتسمعه يوم يقول، تحط القمر والشمس في راحته كفوفه، يوم انه حيا المجيك احساسي المقتول، ويا خوف انه يقصر في وقفتها يا خوفه، قابلتك وقابلت السعد والضمير يجول، بشعر اشوف انه ما تكفيني حروفه، انا في فرح يا سيدي ما هو معقول، ولو شعور افشل بتعبيري وصوفه، لو اكتبك وتسمعه يوم يقول، تحط القمر والشمس في راحته كفوفه، يوم انه حيا المجيك احساسي المقتول، ويا خوف انه يقصر في وقفتها يا خوفه، قابلتك وقابلت السعد والضمير يجول، بشعر اشوف انه ما تكفيني حروفه، انا في فرح يا سيدي ما هو معقول، وذو شعور افشل بتعبيري وصوفه، لو اكتبه من دمي وبروزه ماس ولول، كذا الشاعر يبرر بعذره وبحلوفه، حلفت اني مكتبها على الهاتف المحمول، الين انك تقبلها في مكتبك ورفوفه، وعن اذنك وذن شيوخ عزوة صخاف الشول، بختم القصيدة والتراحيب مهتوفه. يعطيك العافية.